عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة طاقات إيجابية. اليوم جيت باش نعلم جميع الطلبة اللي يتبعوا القناة ديال طاقات إيجابية. اليوم إعلان على الفيسبوك خاص بالقناة طاقات إيجابية، غتلقاوه ان شاء الله في الرابط ديال الديسكريبشن، وفي نفس الوقت غندير لكم حتى في التعاليق باش يبان لكم وتاخذوا دغيا تانسكريو في الفيسبوك ديال طاقات ايجابيه. انا دايره فيسبوك ديال طاقات ايجابيه ودايره جروب خاص للطلبه، وان شاء الله غادي ندير باج اوفيسيال اللي غادي يحتاجوا فيها كل شيء ان شاء الله باذن الله عز وجل. وان شاء الله غادي درت لكم دابا فيها لي بي دي اف كاملين ديال لي كور، غتلقاو لي كور كاملين، والحاجات اللي ان شاء الله اللي باقي ما شرحتهمش غادي نشرحهم ان شاء الله. غادي ندير فيديوهات خاصين لي موديلات اللي باقي ان شاء الله غادي نحطهم لكم، و دي زيكزارسيس اللي هما مهمين. مهم دابا غادي تلقاو في داك الجروب غتلقاو فيه جميع لي بي دي اف، و باش تراجعوا ما امكن وتستافدوا. وان شاء الله غادي نزيد نحط لكم دي زيكزارسيس و دي زوتر بي دي اف ان شاء الله. المهم هو انكم تفاعلوا القناه طاقات ايجابيه وتابوناو وتبارطاجيو في صحابكم قدر الامكان وقدر المستطاع. ان شاء الله يعني غادي ندير معكم المجهود كتير وكبير ان شاء الله. نتمنى لكم النجاح والتوفيق في حياتكم الدراسية، وتجيبوا دي بون نوت. الهدف من القناة هو انكم تنجحوا وتستافدوا من لي كور ومن لي زيكزارسيس اللي كنحط لكم. المهم يعني هادشي انا غادي يفرحني وغيخليني انني نزيد نعطي اكثر واكثر. كاينين شي طلبه اللي هما كانوا محتاجيني انني نعاونهم، يقدروا دابا يصيفطوا لي لي ميساج في الفيسبوك طاقات ايجابيه، غادي تلقاو فيها نفس لا فوتو اللي كاينه في في القناه طاقات ايجابيه، غادي تلقاو بحال دونك. فقط غير تابوناو ديروا انسكريبسيون، يعني باش انا نكون عارفه، يعني يكون عندي عدد كبير في الطلبه اللي غادي نخدم معاهم المديرات ان شاء الله. وانا يعني كنتمنى لكم النجاح والتوفيق في حياتكم الدراسيه، واللي عنده شي تساؤل يقدر يكتب لي بلي كومونتير. ان شاء الله نجاوب عليكم على اي تساؤل. وفي نفس الوقت يعني اللي كيهمني اكثر هو التفاعل ديالكم في القناه، كيشجعني وكيخليني انني نزيد نعطي اكثر فيها، رغم انني كيكون عندي مشاغل، كيكون عندي شغل بزاف. الله يحسن العوان، كل واحد والظروف ديالو، مي هادشي ميم با يعني كيخليني انني ما نحسش بداك الضغط ولا العيا، وانني نزيد نعطيكم حيتاش يعني نتوما متفاعلين معايا، وانا انا خصني نعطي واحد المجهود ليكم ان شاء الله. وانا هادشي اللي كنتمنى لكم النجاح والتوفيق، و هادشي اللي بغيت. المهم هو تنجحوا وكنتمنى انكم تدعيو معايا بالخير، هذا هو اللي كيهمني، الدعوات ديالكم معايا بالخير. حيتاش يعني انك تعلم شي شخص ولا انسان واحد العلم ماشي سهل، انك تعطيه داكشي اللي عارف اللي تعلمتي. المهم الانسان انه
يعلم الشخص الآخر، يعني حيت الرسول صلى الله عليه وسلم وصانا أننا نعلمه أي إنسان نعلمه علم. هذه وصية من عند الرسول صلى الله عليه وسلم، أن من علم علم ينتفع به لغيره، يعني كيتجازى عليه وربي كيوفقه في حياته، سبحان الله. اما يعني الا ما علمتيش واحد الانسان وخليتيه هكا، يعني آه كتاخد عليه واحد الجزاء اللي من عند الله. يعني انا ما عارفاش داك الحديث اكزاكتومون، مي انا ان شاء الله غنحاول نجيب لكم داك الحديث، حيت هو مهم ان الانسان يعلم انسان اخر والكل يستفد، حيت كل واحد كيكون يعني محتاج انه يلقى شي حاجات اللي غادي تعاونو باش ينجح ويوصل. المهم هذه هي خلاصة القول. الهدف هو انني بغيتكم ان شاء الله تجيبوا دي بون نوت وتنجحوا، و هادشي اللي كاين. تابونا في القناة باش يوصلكم الجديد ديال طاقة ايجابية، والى اللقاء في فيديو اخر، وشكرا.